هذا هو السوق النموذجي، هو كيولى اللي الحسني. هذه ارض يمكن ديال الدولة كانت محتلة شي وحدين وداك الشيء، وكان بانيين الدولة في الاخر. انت شوف، ها هي الحوان تاهما مشاو كاملين ريبوهم. السوق تقريبا كان فيه واحد الناس كاينين شركة نعطيهم الدولة الناس دوك المعاقين، في الاخر باعوهم ما جلسوش فيهم، كانوا كاينين بواحد الثمن قليل. دابا هذا هو ولا تردم شي ولا هو سوق نموذجي. شوف الحوانت من هنايا، انت ها هو شوف حوانت مشاو كاملين. كاين شي بزاف خياطة كان هنايا ومالين. شوف انت حوانت، هذا هو الخياط. شوف الحوانت تقريبا كان المساحة ديالهم ماشي كبيرة، كانوا فيهم الناس عايشين، ولكن داكشي غير قانوني غير قانونيين هادو. كانوا واحد المدة ديال أكثر من 40 عام وهم مستغلين هاد الأمور هادي. الدولة خدات دابا عطاتهم واحد الدار بمدة وخواو، هما دابا ريبو هاد الأرض يمكن ديال الدولة هادي. كانت الجماعة هي اللي بنات ليهم وعطاتهم بواحد الثمن رمزي، ولكن بداو كيبيعوهم، كيبيعو السوارت ب7 8 10 د المليون 12. والناس مساكن اللي شراو صيدوهم، الاخرين اللي تعطاو لهم كهبه كان 75,000 ريال، يعني حوالي 3500 درهم حتى 50 2500 درهم 3500 درهم. باش كانت المساحة تقريبا هي ديال المحليات، او تحيدوا الريديوات كلشي داو. دابا جاو دوك اللي كيجمعوا داكشي ديال الحديد وداكشي، ما خلاو حتى حاجة هنايا. وهادو خواو تقريبا هما. هذا السوق النموذجي ديال هي حسني تقريبا هو هذا. ايوا صافي مشى. هادوك راه مشاو يكريو، واحد ما كيخلصوا لا ضو ما كيديروا والو، خلصوا لا ضريبة على حتى شي حاجة، ماشي قانون. يمكن الوثائق ما كاينش عندهم وثائق. ها هي هو هذا السوق النموذجي. بقى قال لك سوق الرج هو هنايا، سوق الرج هو هذا، سوق الرج. ايوا صافي هادشي اللي كاين. ها هما خواو.